المسيح قام، وهذا ما نقوله كل يوم أحد. له كل المجد. في شهر أيلول قبل 3 شهور أنا عملت احتفال بالعيد 50 مع يسوع، وهذا بيعني لي كتير لأنه الرب حفظني كل هذا الوقت ونصف قرن. هللويا. في ناس هون أكثر مني بالإيمان، لكن أنا فرحان وسعيد أنه الرب أمين وهو بيخلصنا وبيحفظنا، لا يتركنا إطلاقا، بل يكون معنا في كل حياتنا، في الأمور المهمة وفي الأمور الصغيرة. كان دائما يعتني بنا. يعجبني أشعيا بزمنه كان في بعض من بني إسرائيل يعبدوا الأصنام، فكانوا يعملوا إله مثلا من خشب ويحملوه ويدوروا فيه مثل الزياح ويصيروا يمجدوا هالإله يلي هن حملينه. أشعيا بيقول: إلهكم أنتم تحملونه، أما إلهنا فهو يحملنا. يحملنا من الطفولة، من الطفل للمشيب، كل الحياة بيحملنا. هللويا. إلهنا يحملنا، مش نحن بنحمله، هو بيحملنا. وقد حملني ويحملنا كل العمر، له كل المجد إلى الأبد. أحبائي، كلمة الرب لنا اليوم من إنجيل يوحنا والفصل 10. بدي أقرأ من عدد 7 إلى عدد 10، وراح أقرأ بالعربي الدارج مثل ما معودين أنتم علي. قال لهم يسوع: الحق أقول لكم، أنا باب الخراف، أنا بواب تبع الخواريف. جميع الذين أتوا قبلهم سراق ولصوص، والخراف لم تسمع لهم. أنا هو الباب، إن دخل بأحد فيخلص ويدخل ويخرج ويجد مرعى، بلاقي شيء ياكله. السارق لا يأتي إلا ليسرق ويذبح ويهلك، وأما أنا فقد أتيت لتكون لهم الحياة وليكون لهم الأفضل. آمين. وليبارك الرب كلامه إلى قلوبنا. له كل المجد إلى الأبد. أما أنا فقد أتيت لتكون لهم الحياة ولتكون لهم هذه الحياة بشكل أفضل وبشكل كثير، بوفرة، حياة فياضة دائما يعطينا إياها ابن الله. أتيت لتكون لهم الحياة، وهذا يعني أننا كنا في الموت، لأنه الحياة في البعد عن الله بيكون الإنسان فيها ميت. ومثل ما بتعرفوا في كتير ناس موتى وهم أحياء الآن بذكراهم وسيرتهم الطيبة من رجالات الله وغيره، وفي ناس أحياء لكن موتى. بتشوفوا حي بيتحرك بيروح وبيجي، لكن بالنسبة لله هو ميت. بيقول الرسول بولس: أموات في الذنوب والخطايا. وفي كتير ناس بسبب موتهم تصدر منهم الرائحة الكريهة بحياتهم، بتصرفاتهم، بعيشوا موتى، وبتطلع منهم رائحة القبور. من أجل ذلك عندما يؤمن الإنسان وتكون له الحياة، يخرج من قبور الخطية ويعيش حياة جديدة للمسيح. يسوع أقام لعازر من الموت. لعازر هلم خارجا، فقام الميت. حلوه ودعوه يذهب. اجا يسوع وأعطاه الحياة. وبتعرفوا تأتي الساعة وهي الآن
بيقول إنجيل يوحنا بكلمة الرب يسوع: تأتي الساعة وهي الآن حين يسمع جميع الذين هم في القبور صوته فيخرج. وهي الآن شو معناتها؟ مش يوم القيامة، لا، هلأ عندما يسمع الإنسان صوت يسوع بالإنجيل يناديه: اخرج من قبر الخطيئة وتعال إلي، هذا الإنسان يولد ثانية ويخرج من قبر الخطيئة ويصبح إنسانا جديدا في المسيح. أما أنا فقد أتيت لتكون لهم الحياة وليكون لهم الأفضل. هذا ما يفعله يسوع، وهذا ما فعله بي عندما أخرجني من موت الخطيئة وأعطاني الحياة الجديدة، ولدني جديدا بدمه المبارك المسفوك على عود الصليب. أما أنا فقد أتيت لتكون لهم الحياة ولتكون لهم بوفرة بفيض، له كل المجد إلى الأبد. هذه بشارتي لك اليوم أيها الإنسان، رجل، امرأة، شاب، شابة. يسوع يعطيك حياة جديدة ويخرجك من أسر الموت، من قيود الظلام، بشيلك من المقبرة تبع الخطية وبيعطيك الحياة الجديدة. هذا ما جاء يسوع يفعله. الإنسان في البعد عن المسيح، في البعد عن الله، يعيش حياة تعيسة. يعني بيكون الإنسان شقي، بيكون حزين، تعيس، مش عم بيلاقي، مش عم بيتوفى، كل شيء مسكر بوجهه، بيشعر إنه الحياة لا طعم لها، بيأس، بيروح وراء الخطايا، بيروح وراء الإدمان، بيصير يشم ويشرب ويآمر، بيأس، بيصير مثل المجنون، بده يعمل شيء يأذي حاله أو يأذي غيره لأنه يئس من الحياة. هذا الإنسان اليائس من الحياة الذي يعذب نفسه بالخطايا، جاء يسوع يقول له: أنا حياتك، أنا أدخل إليك وأعطيك الحرية. من يعمل الخطيئة هو عبد للخطيئة، ولكن إن حرركم الابن فبالحقيقة تكونون أحرارا. يسوع عندما يأتي إلى حياتنا يعطينا الحرية من التعاسة والشقاء واليأس المرير، وبيعطينا حياة جديدة ملؤها الفرح. عندما أطل يسوع إلى عالمنا، يعني طلعت شمسه علينا، لمن إجا جاب معه الفرح. أبشركم، تعرف شو معناته أبشركم؟ خبركم خبر سار، خبر في بهجة، خبر فرح. أبشركم بفرح عظيم يولد لكم اليوم مخلص في مدينة داود، هو المسيح الرب. فمع مجيء المسيح جاءت البشارة بالفرح العظيم. واليوم حتى نحن كمؤمنين بنحتاج إلى فرح يسوع بحياتنا. في ناس تعودوا على الحزن لدرجة ما بقى عندهم ابتسامة على وجههم، تطلع فيهم وجههم مقفول. هذا دليل شو؟ إنه واحد مش قادر يحط ابتسامة ولو خفيفة على وجهه، وجهه مقفول، مش وجهه هيك منبسط. لما تطلع فيه هيك بتلاقيه في بسمة خفيفة هيك ناعمة على وجهه، لا، مقفول وجهه. شو معناتها هي؟ معناتها انه صار في وقت له، وقت صار مر وقت، سنة، سنتين، 3، يمكن 5، ومش قادر يفرح. اتعود وجهه على يكون مقفول. منقول الساعة 6 يصير وجهه مقفول. هذا لأنه تعود وجهه
بسبب حزن داخلي، بسبب أسر خطية آسرة مثلا، أو مشاكل بالحياة، أو عدم مصالحة مع الله، أو خطيئة في القلب، بصير واحد ما عنده انفراج، ما عنده فرحة، بيتعود وجهه على القفلة، بصير وجهه مقفول. يسوع اجا يعطيك الفرح ويفتح وجهك بالسلام والسرور والسعادة. هيدا عمله، فاعملوا معروف الآن، فرجوني ابتسامتكم كلكم، فرجوني ابتسامة هيك، انشرح بوجهك هيك، افتح أساريرك وقول شكرا يسوع، شكرا يسوع على كل شيء. ايه، شكرا يسوع، شكرا يسوع. بكفي نقفل وجوهنا، خلينا نفرح لأنه هو بقلبنا، هو بحياتنا. شوفوا الخطية دايما مع الحزن، هودي ما بينفصلوا مع بعضهم. لما يكون في خطية بالحياة في حزن. لما يسوع يشيل الخطية من الحياة ويسكن هو، دايما مع يسوع فرح، دايما مع يسوع فرح. ولما أنا جددت ولدت من جديد، لما تلاقيت مع يسوع قبل 50 سنة، رسم ابتسامة على وجهي مش قادر أتخلص منها، مش قادر أتخلص منها. بيقولوا لي وجهك دايما بشوش، أنا مش عارف. السر يسوع، السر يسوع. لما يكون يسوع بالقلب، لما يكون يسوع بالحياة، لما يكون يسوع بقلبنا وآخذ راحته، لما يكون يسوع بقلبنا ومرحب به، يعني أهلا وسهلا فيك أيها الرب يسوع في قلبي، وأنت فرحان إنه هو بقلبك. إيه؟ وأنتوا قاعد أنتوا وياه ليسوع، مش كل شوي بتعمل هيك حتى تحسسوا إنه فهمت علي؟ أنتوا قاعد أنتوا يسوع مرتاح، وعم كل شوي بتقول له خليه، أهلا وسهلا، خليه، بدي أقفل. إذا أنت هيك لا يغادرك الفرح، أنت دائما فرحان، لأنه هو معك بقلبك بحياتك. وتدعو اسمه عمانوئيل، الذي تفسيره الله معنا. عمانوئيل، إيمانويل، عمانوئيل معناه الله معنا، وبيسوع الله فينا. هللويا. هيدا الحياة بيعطيها يسوع. يعني بصير انه نهتم ونشغل بالنا، معلش، بس ما نيأس. لا يأس، لا يأس مع يسوع. حتى أكبر المصائب بتكون عنده. يعني أكبر المصائب، لنقول الموت، أكبر مصيبة نهايتها وين؟ بتضل مصيبة شيء؟ إذا المصيبة الموت، أكبر مصيبة الموت، بنصير عند يسوع. شو بتكون هيدي؟ مش مصيبة بقى، هذه بركة. مشان هيك أصعب شيء عند المؤمن بيوصلنا لعند يسوع. في مرات المرض بيقربنا من يسوع. شو بيكون المرض؟ ما بيقدر عن مصيبة. كل شيء بيقربنا من يسوع، بيحببنا فيه، بيزيدنا قرب منه، ينعش قلوبنا وبينسينا كل أحزان الدنيا وآلامها. كم انتوا بتعرفوا من الخبرة بيناتنا، كلنا بنعرف كم مرة رحنا أخت أو أخ مريض يمكن قرب يموت، رحنا نزوره ونحن مجبور فكرنا كيف بدنا نعزيه، كيف بدنا نشجعه. رحنا لهم هيك، نحن شجعنا
وهو عزانا، وبإيمانه بثقته بالرب، بالفرح، بالسلام اللي عنده، بالطمأنينة، بالشعور إنه آخر شيء أنا عند يسوع. نظهر من المستشفى وقلبنا مليان من التعزية، لأنه بدل ما نحن نعزي المريض، هذا الأخ المؤمن المريض عزانا. هذا اللي بيعمله يسوع. أما أنا فقد أتيت لتكون لهم الحياة وليكن لهم الأفضل، وتكون هالحياة زي عندهم، يعني نوع رائع من الحياة. وهالحياة اللي عم يحكي عنها شو؟ يمكن أنت تفكر الحياة الأبدية شيء مناله من بعد ما نموت. أنا اليوم عندي بشارة لك، شجعك إنه الحياة الأبدية تبدأ الآن. لما نعرف يسوع تبدأ الحياة الآن فينا، وبنعيش الحياة الأبدية، وهي نوعية، يعني نوع حياة رائعة. هذه الحياة بنعيشها هلا، لأنه يسوع إجى على حياتنا وهو الحياة الأبدية. وهذه هي الشهادة، أن الله أعطانا حياة أبدية. إنجيل رسالة يوحنا 5. وهذه الشهادة أن الله أعطانا حياة أبدية، وهذه الحياة هي في ابنه. من له الابن له الحياة، ومن ليس له ابن الله ليست له الحياة. وين بتكون الحياة الأبدية؟ بيسوع. وهذه هي الحياة الأبدية، أن يعرفوك أنت الإله الحقيقي وحدك. إنجيل يوحنا 17. وهذه هي الحياة، أن يعرفوك أنت الإله الحقيقي وحدك ويسوع المسيح الذي أرسلته. إذن يسوع هو الحياة الأبدية، وتبدأ الحياة الأبدية عندما يبدأ يسوع وجوده فينا. لابد من تغيير أحبائي، لابد من تغيير من ثمارهم تعرفونه. عندما يأتي يسوع إلى حياتنا نتغير. هذه رسالتي، هذا وعظي، هذا الشيء بحب اشهد عنه لكل الناس. مش بيجي يسوع لحياتنا وما بيعمل فرق، لا، بيجي يسوع لحياتنا وبيعمل كل الفرق. بيعمل تغيير، بيعمل انتصار، بيعمل فرح، بيعمل سلام، بيعمل صبر، بيعمل قوة حتى نواجه الصعاب في الحياة. ومهما كانت واشتدت يسوع فينا. ما أمجدها حياتي. أما أنا فقد أتيت لتكون لهم الحياة وليكون لهم أفضل. وهذا ما يعمله يسوع عندما يأتي إلى حياته. الحياة يعني الحياة الدائمة. الإنسان يشتاق إلى الخلود، بحب يبقى طيب. بيني وبينكم ما حدا بيحب يموت، ولا ما حدا بيحب يموت. وما نحن المؤمنين ما حدا بيحب يموت، لأنه هذا بعمل شيء جديد. السر ولا مرة طلع علينا في خوف. نبقى شو هذا؟ شو يعني الموت؟ شو يعني بدي اترك عائلتي واحبائي واولادي، بيي، امي، اختي، خيي، اخوتي بالكنيسه؟ في فراغ، مش هين الموت. بدك تترك بالموت اشياء كثير بتحبه. هذا الموت مصيبه. مشان هيك الانسان بحب يبقى طيب. بفتح الكتاب عندي بالليل، بفتح الكتاب ورق اصفر، صار الورق اصفر، بقرا هون بالورقه المطبعه الامريكيه في بيروت 1870
يلي صاحب المطبعة مات، ويلي صف الحروف تبع الكتاب مات، والمؤلف مات، والمطبعة لما في هذه ما عاد موجودة، ما في. وهذا الكتاب لا، صرت أقول بحالي أنا اللي مؤلف، باي باي، بس هذا الكتاب الورقة لا. شو هالحكي؟ شو هالحكي؟ طلعنا أخذني صديق على جزين، وفي أحد النواب هونيك بالمنطقة هلا توفى. إيه هذه القصة يمكن حوالي 20 سنة. إحنا عم يعمل قصر رهيب حلو، ناس عم تنحت وناس عم تشتري وناس عم تحط أعمدة، وكأنه يعني شيء هيك من أيام الرومان وشيء من الحديث وشيء رائع رائع. وكل قرش بيطلعه هو طبيب بروح بحطوه بال. وبعد شوي سمعنا إنه هذا الطبيب توفى. كل هذا القصر موجود، روح على تفرج، بدهم يحطوه على السياحة، يصير الناس تروح تتفرج عليه كمحل سياحة. هذا القصر كل شيء موجود، وصاحب القصر هاي المصيبة انه واحد بيكون عامل اشياء، جمع مصاري، عنده اولاد، عنده عائلة، هو يعني سبب هيك، وبعد شوي بده يتركهم ويمشي. باطل الاباطيل على الجامعة، كل باطل. لا موريس كان يعمل هيك، قبض الريق، ما فيك تمسك شيء. فيك تمسك الهواء؟ تفضل جرب. كل شيء هذا بدنا نتركه ونمشي. يسوع اجى يعطينا الحياة الدائمة. نحن الذين نشعر انه بدنا نموت ونصير تراب، لا. انت خلقك الله لتعيش الى الابد بابنه الحبيب يسوع المسيح. هو اجى مات عنا على الصليب ليعطينا الحياة. بتصور هيك يسوع، نحن بالمقابر موت الخطايا، اجى يسوع مات، اندفن، نحن قمنا بموته، احيانا بقيامته رفعنا معه، شالنا. يسوع اجى يعطينا الحياة ويعطينا اياها بوفرة. ما حدا بحب يموت، لكن بيسوع انا هو القيامة والحياة. ليس احد يذوق الموت اذا كان مآمن فيه. اللي بيعمل فيه لا يرى الموت الى الابد. ليه؟ لانه الحياة اصبحت فينا، وعندما نقبل يسوع نعيش الى الابد. تتذكروا هذا الشعار اللي بنحطه، المولود مرة بيموت مرتين، والمولود مرتين بيموت إذا مات بيموت مرة. ليه؟ لأنه اللي بيولد من جديد مرة ثانية بالروح القدس عمل المسيح بحياته، هذا إذا بده يموت بيموت مرة يعني بالجسد، لكن يحيا حياة روحية إلى الأبد لأن الرب بيقيمه. لكن يلي ما بيولد ثانية، بيولد مرة واحدة من بي وأمه، ما بيقبل المسيح مخلص، بيموت بالجسد بيموت بالروح، يعني إلى العذاب الأبدي. بدنا ننتبه لهذا، إنه الرب يسوع المسيح فيه حياتنا الدائمة. أنا اليوم عندي بشارة، لا يكون واعظ مسيحي يلي بيجيب ورقة نعوة، تفهموا شو يعني؟ ورقة موت، فلان فلاني مات، روحوا عزا. نحن مش عندنا خبر واحد مات، عندنا خبر واحد مات وقام.
عندنا خبر أنه يسوع يقيمنا من الموت إلى حياة أبدية. عندنا حياة أنه يسوع إذا بيجي على حياتنا بيعطينا الفرح، بيشيل اليأس، وبيعطينا حياة دائمة. وهذه الحياة تبدأ الآن. نحن نحب الخلود، وبيسوع المسيح لنا الخلود بالحياة الأبدية. شوف ما أروع هذا العمل العجيب الذي جاء يسوع يعمله في حياتنا. نعم. وفي الأخير أريد أن أركز على نقطة مهمة، وهي أنه يسوع جاء لكي يعطينا الحياة ولتكن لنا بوفرة، إذ قدم نفسه لأنه الحبيب لنا. الحبيب لنا. الإنسان يرغب أن يكون عنده حبيب، ولا نستطيع أن نحيا حياة سليمة صحيحة بدون المحبة. عندما نولد نحاط بالمحبة، بابا وماما. نكبر شوي نحاط بالمحبة من أخ وأخت، من إخوة وأخوات حوالينا. وفي خالات كمان، في عمومي، خالته وعمه. في عنا عائلة. تعرفوا هيدا أكبر شبع إلنا، إنه في حدا بيحبنا، في حدا بيحملنا، في حدا بيبوسنا، في حدا مهتم فينا، في ماما عم ترضانا. نبكي في حدا. هيدا شبع كثير كثير مهم. الإنسان ما بيرضى بدون هذه المحبة. عشان بنكبر بنصير نحس بهذه المحبة حولنا، بعدين بصير في عنا الحبيب أو الحبيبة، وبنتزوج، وبتصير الحياة هذه حياة رائعة، لأنها إكمال ما بدأه الله في الجنة. والحياة الزوجية الموفقة جنة على الأرض. أخوتي، الإنسان بحب يكون محبوب، وبحب يحب، يعني بحب يعطي المحبة، وبحب يلاقي المحبة. والمحبة هي إكسير الحياة، يعني سر دواء لنا، شرع لنفوسنا. تعرفوا شو بيأمن جو الشركة في الكنيسة؟ بيأمن هيدي المحبة. عندما نأتي لكي نعبد الرب، نجي نوقف شوي، نسلم على بعض، تيجي ساعة الاجتماع، نفوت على الصلاة، على اجتماعنا، بنرتل مع بعضنا هيك ونسمع كلمة الرب. انتبهوا، هذه كلها مفيدة ورائعة. بس أنا بعرف أنتوا شو بتعملوا. أنتوا ما بعد ما نقول انتهى الاجتماع، الرب معكم، توقفوا هيك برا بالساحة، تحكوا مع بعض. يعني يا جماعة فلوا. لا، بدنا نبقى. لا في سحر، لا في هذه الفرحة إنه نتلاقى مع بعضنا، نسلم على بعضنا، نسأل على بعضنا. هذه الشركة، هذا جزء من الاجتماع. اوعوا تفتكروا انتهى الاجتماع لما نخرج من هون، الاجتماع بعده. لكن هلا هون كنا عم نرتب، كنا عم نسمع، وبرا شو كنا عم نعمل؟ شركة. عم ناخذ ونعطي. يعني عم بعطي فرح من عندي، وعم باخذ فرح من عندك. عم نعزي بعضنا، عم نشجع بعضنا. لأنه لما تسأل عن خيك وأختك، كيفك، كيفك، مرحبا، كيف أحوالك، كيف صحتك، في يزورك، فيك نتزور، تعال عنا، هذا كله هي المحبة. وكانوا يواظبون على تعليم الرسل والصلوات والشركة. عرض الشركة جزء من العبادة، الشركة مع بعضنا. الحلو بالاجتماعات الكنيسة الباكرة
طبعا انتم تعرفوا انه المسيحيين اول شيء كانوا يعبدوا بالبيوت. كان في اضطهاد، ما بيقدروا يعملوا هيك مباني او محل كبير يجتمعوا فيه، يجتمعوا بالبيوت. بالبيوت كيف بيعملوا؟ بيقعدوا بالصف هيك؟ لا، كانوا يعملوا دويره. شايف كيف نوع بالبيوت؟ ومرات يقعدوا على الارض يعملوا دويره. شو يعني الدويره؟ يعني كل واحد وجهه بوجه الثاني، مش ظهره في وجه شايفوا بعضهم عم يشوفوا بعضهم، عم يعبدوا وعينيهم ببعضهم هيك شايفين بعض. حلو كثير. قصدي اقول انه المحبه جزء لا يتجزا من شبع كياننا. ما فيك تعيش بدون محبه. مشان هيك بدك تصالح خيك اختك او عائله تصالح الثاني اذا في هيك بدنا نحكي مع بعضنا الجنه. بدك ترجع المحبه حتى يكون كل شيء مضبوط وتعيشها المحبه هيدي اللي اجى يسوع يعطينا اياها. انا بشكر الله كثير انه دائما انا بين اخوتي بالكنيسه، هذا كثير بيشجعني. انا لما بترك الاجتماع او ببعد عن المؤمنين بنشف، يعني حطني وين بدي اقول لك، ما تبعدني عن محضر القديسين، انه اكون مع الاحبه. هونيك انا بشبع، ويمكن في ناس بتشبع مني وانا بشبع منهم، لانه بكل واحد منا في شيء من يسوع، ولما نتلاقى بنشوف يسوع فينا. شو حلو، شو حلو، شو حلو. انتوا بتطولوا بالكم علي شوي. بيتزوجوا، بيجيهم بيبي، بيجوا للقرايب. هذا بيشبه بيته. لا بيشبه امه، بيشبه عمته، بيشبه خاله، بيشبه. ليه بنصير نقول هيك؟ لانه كل واحد من كورنر معين، من زاويه معينه، من انجل معين عم بيشوف شيء بهالوجه. مش كل واحد بيشوف نفس الشيء، شايف؟ كل واحد بيشوف شيء. واحد بيشوف انه من هون بيشبه امه، من هون بيشبه بيته، كل واحد عنده نظره، كل واحد عنده نظره. انا بقول لما نتلاقى نحن المؤمنين كل واحد منا بيشوف الثاني هيك مثل يسوع، من هون هيدا من هالميلي يسوع، هيدا بلطفه بتهذيبه بسؤاله باهتمامه بصلاته. يسوع فينا مظبوط. فلما نتلاقى ننتهي بالمحبه. هيدي المحبه جابها يسوع، وهيدي بتعطينا الشبع الكياني، شبع بكياننا من جوا. يمكن انت ما بتحس لانه هيك معود، لا، انت عم تشبع بدون ما تحس. انت عم ترتوي من جوا، عم يكون عندك صمود خلال الجمعه بعيد عن الاخوه من احد لاحد مثلا. انت عندك صمود لانك انت اخذت غذاء من هيدا العباده والاجتماع وقعدتك مع اخوتك مع خياتك وهالحياه الحلوه مع بعض. وصلت الفكره. يمكن مش لازم احكي اكثر، بس بدي اخبركم شيء. يسوع اجا ياكد لكل واحد منا انه هو بحبك خصوصي، وانك انت مش متروك. اذا المؤمنين بتشوفهم يوم الاحد او نصف الجمعه هو دائما معك وبيعطيك الزواده، بيعطيك المحبه، بيحسسك انه هو بحبك وبترجاكي بترجاكم. هيدي الارمله بترجاكم لانه ما في انت وانت. بترجاكم مثل ما انتم بتعرفوا انه يسوع بيقول لكم انا بحبك، انتم قولوا ليسوع يا رب انا بحبك. هالعلاقه بالمحبه بدها تكون عاطفه وبدنا نعبر عنها.
لأنه نحن ما بنعيش إلا بالمحبة. يسوع بيقول أنا ما رح سميكم من هلا وطالع عبيد، أنا بدي سميكم أحباء. مظبوط؟ ما بدي سميكم عبيد، بدي سميكم أحباء. إذن فينا نقول للرب يسوع سيدي سيدي، تنزل تحط راسك بالأرض، راسك بدأت نعملها وتقول سيدي سيدي. يسوع عم بيشجعك مش بس تقول له سيدي، تقول له حبيب قلبي. يسوع عم بيشجعك تحبه محبة عاطفية، تقول له يا حبيب قلبي يا يسوع، يا حبيب روحي، أنا بحبك من كل قلبي. إذا بتبلش هودي تقولوا معه يقول لك إياهم، أنت حتنتعش بتعيش حياة فياضة، أما أنا فقد أتيت لتكون لهم الحياة ولتكون لهم الوفاء ولتكون لهم أفضل. بدك تعيش حياة منتصرة، بدك تعيش حياة غالبة، بدك تشعر بفرح عميق، بدك تشبع من يسوع لأنك عم تبادله محبة معه. الله محبة، وعلاقتنا معه لازم تكون محبة. هل نرتفع إلى هذا المستوى في علاقتنا معه وبنقول له يا حبيب القلب تعال إلى قلبي، أعطيني الحياة، سامحني، اغفر لي، بحب أعيش لك من كل قلبي، بحب أخصص حياتي لك يا شاب يا شابة يا صديقي. يسوع عنده الأفضل لنا، لنقبل إليه ونعطيه حياتنا. خلونا نصلي. أنا بعرف إنك مشتاق تقول لي يسوع أنا بحبك يا رب يسوع. قول الآن، قول لي، قول. أحبك رب يسوع، أنا بحبك من كل قلبي. قول معي أنا بحبك يا رب يسوع من كل قلبي. بشكرك كثير لأنك أنت بتسامحني. أنا جيت هلا ضعيف عندك، أنت بدك تقويني، أنت بدك تملأني بروحك. أنا خاطي يا رب، بدك تغفر لي خطيتي. يا يسوع أنا بحبك، ملأني منك، عبي حياتي فيك. أنا بحبك، أنا بحبك يا رب. أعطيني فرحة على وجهي، أعطيني فرحة تكون شهادة قدام الغير إنك أنت رائع بحياتي، إنك أنت حلو ما في منك. خلي يظهر العلامة على وجهي. أعطيني فرحة، أعطيني فرح، أعطيني انتصار على ذاتي، على داخلي، أعطيني انتصار على خطيئتي، أعطيني انتصار أيها الرب. أعطيني قوة حتى سامح وأغفر وشيل من قلبي. أعطيني قوة روحية، أعطيني روحك القدوس يسكن بحياتي. أنا بحبك يا رب، بدي أعيش إلك، بدي أشعر برضاك، بدي أحس إنه إيدك على كتفي وعلى راسي عم بتقول لي برافو، أنا بحبك، كمل. بشكرك يا رب، بشكرك يا رب لحضورك، لأنك معنا، تحبنا، تعبطنا، حط إيدك علينا، بتأكد محبتك إلنا. يسوع هلا إيده على كل واحد منا وعم بيقول أنا بحبك، أنا بحبك.
عشان هيك يا رب احنا شعرين بحضورك وايدك علينا. بنقول لك بدورنا، بنقول لك يسوع انا بحبك. يسوع انا بحبك، من كل قلبي بحبك. يا رب انت بالروح القدس عمول ختم على قلب كل واحد منا ليكون لك. انا لك يا رب، وكل واحد منا عم بيقول لك انا لك يا رب. خلي الروح القدس بقلوبنا ساكن ومرتاح، ساعدنا نحبك ونعيش لك. يا رب نحن بنشكرك لأنك زرتنا وأنت معنا. أبانا باسم يسوع نصلي، آمين.